ثم بين لهم ولمن بعدهم ولنا ولمن بعدنا: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهم الذي يبدأ بالسلام. هذا من الأمر بالتآلف بين القلوب، لأن المسلم إذا هجر أخاه ولم يسلم عليه وعرض عنه حصلت النفرة بين القلوب وبين المجتمعات وبين الأسر وبين الناس. أما إذا حصل السلام قال: وخيرهم الذي يبدأ بالسلام. فإن بدأ بالسلام ولم يرد عليه فقد ثبت في الحديث أن الملائكة ترد عليه. هذا أمر عظيم، ولهذا بين النبي عليه الصلاة والسلام في هذا الموضوع قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: أنظر هذين حتى يصطلحا. رواه مسلم. هذا يدل على أن الذين يتهاجرون فأعمالهم موقوفة ولا يغفر لهم. صحيح أعمالهم إذا كانوا من المسلمين ولم يأتوا بناقض من نواقض الإسلام تكتب لهم في موازين الحسنات وكذلك، لكنها موقوفة لا يغفر لهم ولا يحصلون على المغفرة حتى يصطلحوا كما بين النبي عليه الصلاة والسلام. هذا أمر خطير بين كثير من الناس إلا من عصم الله، بينهم الشحناء والعداوة والتهاجر، نسأل الله العفو والعافية.